عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ اموركم مزيانه؟ اليوم الغزالات جبت لكم شباكيه خطيره جدا، غادي دير انقلاب اليوتيوب الى عجبتكم طبعا، بدون وراقه وبشكل مميز، بلا تشباك بلا حتى شي حاجه. نتمنى انكم تبارطاجيوها لانها خطيره. بالنسبه للمقادير فمقادير بسيطه بزاف. غادي نحتاجو صفار ديال البيضه، كاس ديال الزيت مخلط مع زيت زيتون مع الزبده مخلطين نفس القياس، تقريبا الكاس ما عامرش. غادي نحتاجو راس المعلقه ديال خميره فوريه، يعني واحد شويه. غادي نحتاجو 4 معالق ديال الخل. غادي نحتاجو الكاس ديال المزهر، كاس ديال العنبه ديال المزهر مذوبه فيه ضمه زعفران. ممكن ديروا زعفران حر الى عندكم، فهذه اقتصاديه جدا. اللي ما عندهاش الزعفران ما تحرمش راسها من الشباكيه. عندنا نص خماره اي ما يعادل 4 غرام، وعندنا 2 معلقات ديال الزنجلان. كنعبروا بهاد المعلقه هادي 2 معلقات ديال الزنجلان مطحون، يكون محمر ومطحون. وعندي معلقه كبيره ديال اللوز محمر ومطحون. وعندي معلقه كبيره ديال النافع، حتى هو محمر شي شويه ومطحون. وعندنا معلقه صغيره ديال القرفه، وكيف قلت لكم صفر ديال البيض. وطبعا نص كيلو ديال الدقيق او نصف او 500 غرام ديال الدقيق، ديال الحلويات. فكتجي روعه بزاف البنات، خطيره في المذاق ديالها والقوام ديالها. كيف كتشوفوا اقتصاديين جدا جدا جدا، ما كاينش ما اكثر من هكا في اليوتيوب كامل. فملعقه ديال اللوز غادي تحضري بها شباكيه مقومه ولذيذه وهشيشه هشيشه. غادي تشوفوا النتيجه في اخر الفيديو. واخا كان الظلام ما عطاش التصوير حقه، ولكن مع ذلك كانت روعه. هنايا البنات درت الزنجلان ودرت اللوز، درت القرفه، درت عفوا النافع. وكنخلط كلشي هكا باش يتخلط مع بعضياتو ما يعذبنيش في العجين. درت حتى الخميره الفوريه والخميره ديال الحلويات. كنخلطوا النواشف بوحدهم، من بعد كنجيبوا الخل وكنجيبوا الزيت مع الزبده. فهنايا انا درت غير زبده مارغرين البنات. كيف قلت لكم هاد الشباكيه فهي اقتصاديه جدا، ما فيهاش كثره القوام، وماشي بالضروره انني ندير الزبده غاليه الثمن، فغير مارغرين ذوبيها وديريها فيها. هنايا البنات غادي نجمعها بداك الكاس ديال الماء فيه الزعفران، باش كيعطي ديك نسمه زوينه وكيعطي اللوين للشباكيه ديالنا. كيف كتشوفوا بعد ما جبعتها فهي كتجي شويه قاصحه. كندلكها مزيان وكنحطها في بلاصتيكه وكنبدا نخدمها مباشره. ما كاينلاش نخليها ترتاح او وتختمر او شي حاجه، فديك الساعات غير كندلكها شويه. فكيف كتشوفوا العجين قاصحه، ضروري تكون شويه قاصحه شاده راسها باش ما نحتاجش في التوراق ندير ليها الدقيق. فانا في التوراق ما كندير لا دقيق لا حتى شي حاجه، هي كتكون شاده راسها وكتعاونني في التوريق. فانا غندير في بلاستيكه وغادي نبدا نخدم. فالبنات كنهزو كويره من العجين، انا غادي نوريكم دابا. كنهزو كويره صغيره من العجين كيف كتشوفوا. كندوزها في يدي واحد شويه. هادو خدمتهم كيف كتشوفوا الشكل ديالهم، فهي كتجي على شكل مروحه. وكنشد هذيك الكره وكنطرقها بالمدلك رقيقه، خاصها تكون رقيقه بحال مخرجاها من الورقه. فكيف كتشوفوا كنطرقها رقيقه. فغي تابعوا الطريقه، فالطريقه سهله وبسيطه جدا في المتناول. كيف كتشوفوا رققتها مزيان. من بعد غادي نجيب الجراره او الوراقه وغادي نبدا نقطع هكا 5 شرائط. خصو يكون عندي 5 شرائط. غادي نلوي كيف كتشوفوا، كنلوي في اتجاه واحد. كنلوي وحده من هاد الجهه وكنلوي الاخرى من الجهه الاخرى، ولكن في اتجاه واحد. يعني ما كندورش هكا وهكا، كنلوي في اتجاه واحد. وكنحاول ان ديك اللويه تكون الفوق، تبقى شاده الفوق. كنلويها هكا، كنجمعهم وكنجيب بلوزه. كنقطع بعدا كاين الفائض
وكنجيب بلوزه كنديرها الوسط. هذيك اللوزه من بعد غادي نضغط عليها اكثر لان خفت انها تطير في المقله، وفعلا ضغطت عليها وبقات كاينه ما طارت ما والو. غادي نخدم معكم واحده اخرى، نتمنى انها تكون واضحه في الصوره لان ما رديتش البال ان الكاميرا كانت جانبيه فما بانش ليا التصوير واضح. كيف كتشوفوا خاصها تكون بيضاويه الشكل، يعني بيضاويه هكا طويله. الا عندكم الورقه وكان عندكم شي حاجه بيضاويه تقطعوا بها هذا الشكل هذا فممكن تسهلوا على راسكم، علاش لا. كنقطعوا البنات كيف كتشوفوا 5 شرائط، يعني كنضرب 4 ضربات لداخل وكنلويها. شوفوا تنتمنى ان هنا يكون واضح في نفس الاتجاه، في نفس الاتجاه كيف كتشوفوا في نفس الاتجاه. هذه بانت واضحه لان كانت قريبه شويه. غادي نقطعوا الفوائد او الزوائد اللي كاينه في الجناب. غادي نجيبوا لوزه، والا ما كانش كاين لوزه البنات فغير قرصوا ديك البليصه، انا غنوريها لكم في الاخر ديال الفيديو. فانا تقاد عليا اللوز وبقاو ليا شي وحدين فقرصتهم وصافي، جا المنظر ديالهم روعه. يعني ما يحتاجش ماشي بالضروره انك ديري ديك اللوزه، فلا ما كانتش كاينه ماشي بالضروره. هذا هو الشكل ديالها كيف كتشوفوا، كتجي غزاله البنات، المنظر ديالها خطير جدا. شوفوا كيفاش دايره ما شاء الله، زوينه وغزاله وعاد المذاق خطير جدا. هاد الشباكيه هي المعتمده عندي لان كتجيني هشيشه صراحه وكتبقى شاده راسها. فهنايا اسمحوا لي على التصوير لان كنظلم الحال بزاف. وهنايا كيف كتشوفوا عندي كرة كيف هذا سرحتها، وغادي نقطع نفس الطريقة 5 شرائط، وغادي نبدا كنلوي في اتجاه واحد كيف وريتكم. انا غير بغيت نوريكم بدون لوز كيفاش كتجي، فتا هي كيجي المنظر ديالها حليلو حلوه، يعني ماشي بالضروره يكون عندي اللوز. الا ما كانش كاين اللوز ماشي بالضروره كنقطعوا ديك الزوائد. الا ما عندكش لوزه كيف قلت لكم او كنقطعوها هكا. شوفوا المنظر ديالها كيجي زوينه بزاف. هنايا بعد ما سخن ليا الزيت كنضغط على اللوزه وكنقلب، يعني كنلوح على جهه اللوز هي الاولى حتى كطيب، عاد كنقلبها باش اللوزه ما طيرش ليا تبقى شاده راسها في المقله. كنقلبها على الجهه د اللوزه هي الاولى حتى كتحمر، وكنقلب على الجهه الاخرى. من بعد كنديرها في العسل. العسل البنات انا العسل كنحضرو منزلي، والعسل ديالي راه مميز لانه كيلصق في الشباكيه وكيبقى معلق عليها وتتجي لذيذه بزاف بزاف بزاف. غادي نحطو لكم بعد هذا الفيديو ان شاء الله. نتمنى يعجبكم وينال رضاكم الفيديو اليوم، واللي مازال ما شاركتش في القناه تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. ونتمنى هذه الطريقه هذه تعجبكم وتجربوها، وما تنسونيش من اللايك ومن الاشتراك. غادي نحل معكم دابا وحده قبل ما نقطع الفيديو تشوفوها كيفاش دايره من الداخل، شاربه العسل ومنفخه فيها فقاعات، فجات روعه البنات خطيره. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال رضاكم، والى اللقاء ان شاء الله فيديو جديد وصفه جديده. وما تنساوش تشوفوا فيديو العسل غادي نديرو لكم من مور هذا الفيديو ان شاء الله. الى اللقاء، دمتم بالف خير وصحه وعافيه.